راقيه من الطبق لبيت النار، match amical صحيح برشا كانوا match championnat. اي c'est normal، هك ترى معناها هذه l'équipe من اكثر ليكيبات القويين السنه، donc نلعبوا لها، نشوفوا رواحنا وين وصلنا. déjà انت ترى معناتها احنا مازلنا في préparation، donc مازالت saison باش يبدا ال rythme يطلع اكثر وكل شيء. شفنا رواحنا وين قسنا رواحنا وكل شيء، donc نزيدوا نخدموا. وين توا؟ احنا ديما هكا رانا معناها، donc نزيدوا نخدموا على رواحنا، نصلحوا غلطنا، عندنا شوية غلط نصلحوها مع ال coach ان شاء الله، ولاباس ان شاء الله، من اللي جاي خير ان شاء الله. نتصور لو كان يحطوا لكم على عينيكم هكا طرف قماش تلقاو بعضكم البنات. لا، هذيك قوتنا فينا احنا. لا لا، بالحق معناها ال groupe نتاعنا solidaire على الاخر، ونعرفوا بعضنا ونحبوا بعضنا، وهك ترى العمر معناها قراب لبعض، تكون معناها اسهل حتى باش تحكي واحدة في العمر قراب، مش تبدا معناتها اكثر عمر. donc نكملوا نخدموا على رواحنا، يد واحده، وقدرة ربي ال club ديما مريقله. يعطيك الصحه. عايشك، ميرسي.